اوه 1943، سنة 1943. Same, this 1943. Yes. 1943. عندني كلش قديمات، سنتات كلش قديمات. الآن تسمعون الصوت هذا. يعني هذا خليه هنا بس أنا أسمعه. نرجعه مثل ما كان لأن ما يصير نخربط الطبيعة مثل ما مسويها. بس هذا جيد. 1943 3. Listen here. كل الصوت قوي. Listen. I need to check out this. الصوت قوي. اوه beautiful، كلش حلوة. ذني معادن قديمة. حصيلة ساعات، هذه حصيلة عدة ساعات تقريبا 6 ساعات 5 ساعات بهالغابة ويا من النهر. اعتقد ذني هو اطراف النهر يصير واحد بيه هواي يحصل، لان قبل دول الرحل والقدامى لمن يمشون اكيد يستراحون يم نهر او يخيمون يم نهر، فانا بتذكر يعني تكثر الامور الخير يم النهر، قريبة عن انهار. هذا نهر المسيسيبي. Look this sulfur, this penny 3. This penny 3, 1940, 43. This old penny. هذا طبعا من النحاس، النحاس هذا قديم، بس هنا ما اعرف شنو بالبيت انظفه. وذني سنتات قديمة 1943 الوحدة، قديمات كلش. يعني هذا تحصيلنا اليوم تقريبا 6 ساعات مثل ما قلنا لكم، وهاي قديمة كلش وشكلها يعني ترتيبها حلو، حتى لو تبقى على هذا الشكل حلو كلش. هذا تحصيلنا اليوم.